السلام عليكم. في هذا الفيديو نهضر لكم على la Haute École ليلى، كاع les formations اللي كاينين فيها، كيفاش تقدروا تسجلوا فيها بالنسبة للناس اللي باغيين يسجلوا 2025 2026. وبالنسبة للناس اللي كيتفرجوا لهذا الفيديو ومن بعد تقدروا تفرجوا للفيديو، المعلومات كاملين راه كيبقاو هما هما تقريبا، اللي غيتبدل هما les dates، donc غتزيدوا عام على داكشي اللي كاين. بالنسبة la Haute École ديالنا هي هذه helha.be، كتدخلوا لجوجل كطلع لكم هذا هو ال site web ديالهم، كتدخلوا les formations، فيها بزاف ديال les formations. كي غندخلوا على inscription كطلع لينا هاد ال page، ما تبعش هادشي اللي كاين لتحت حيتاش ماشي ديالنا حنايا، اللي كيهمنا هو هادي les étudiants hors Union européenne، هي هادي. كنكليكيو عليها كنهبطوا شوية هنايا لتحت كنلقاو بزاف ديال المعلومات. واحد الحاجة اللي بغيت نشير ليها هو ان l'Haute École ديال هيلا ما كتعتبرش نفس الحاجة بالنسبة les étudiants المغاربة ولا الناس اللي خارج الاتحاد الاوروبي اللي déjà كاينين في بلجيكا، déjà بالمثال جاو العام الاول année préparatoire ولا université وبغاو يشونجيو، وبالنسبة للناس اللي خارج الاتحاد الاوروبي اللي دابا كاينين في المغرب ولا في شي دولة اخرى. donc ال procédure ديال l'inscription مبدله، تقدروا الناس اللي déjà هنا في بلجيكا وبغاو يسجلوا فيها راه ممكن يسجلوا فيها ولكن بطريقة اخرى. donc كتدخلوا لل site web ديالهم كتلقاو هنا اهم حاجة هو انه هاد les bacheliers هادو ما تقدروش ديروهم، هاد les génie électrique، bachelier en infirmier، هاد les bacheliers ما تقدروش ديروهم، قراوهم ما ديروهمش. الحاجة اللي خصنا نعرفو هو ان هاد l'Haute École هيلها انها كتقبل الناس ب10، الناس ب11، الناس ب12 في الباك. اهم حاجة هو انه يكون عندك الباك في 2024 ولا خديت ديبلوم في 2024، قول خديت la licence ديالك في 24 ولا شي diplôme DEUG ولا شي حاجة في 2024، هذه هي اهم حاجة. كان 2023 وتقول لي غنجيستيفي 2023 لدابا كنقرا في la fac ولا شي حاجة راه ما غيقبلوكش. هذه حاجة اللي خصك ضروري ديرها في بالك باش ما تخسرش هاد 200 اورو على والو. وثاني دوك الناس اللي كما نقولوا خداو الباك من قبل ومن بعد سجلوا في l'ESTA عام ومشاو قراو في la fac عامين ولا 3 سنين وخداو licence في 24 ما كيتقبلوش. خصك تكون سجلت في les études supérieures مرة واحده. donc بالمثال خديت الباك من بعد قريت في الجامعة ولا في شي école تاخدي الدبلوم ديالك. بالنسبة les frais ديال l'école هما 4175 اورو في العام، 4000 اورو. donc les universités 5000 اورو، l'Haute École 4175. الحاجة اللي خصكم تعرفوا واللي كنصح بها ديما هي ان les hautes écoles ماشي شي حاجة اللي غتعول عليها، حيت ممكن يكون ال dossier ديالك parfait، تكون lettre de motivation مزيانه، ال CV ديالك مزيان، ال parcours ديالك مزيان، كلشي مزيان، ولكن في الاخر تجي l'admission ما يعطوهاش لك حيت هما عندهم كوطا ماشي كما les universités. université عندك les conditions، كتدفع كتقبل، كتمشي تدفع الفيزا ديالك. وبالنسبة للحظوظ ديال الفيزا haute école تقريبا بحالها بحال الفيزا، عندك admission ديال haute école ولا ديال université راك ضامن الفيزا بواحد النسبة اكثر من 90%. هادشي اللي خصكم تعرفوه. وهاد 200 اورو هادي اللي كتخلصها ديال l'inscription ديال traitement dossier ديالك راه non remboursable، يعني ما كيرجعوهاش ليك في حاله ما الى الطرف. يعني الناس اللي عندهم 13 الفوق حاولوا تسجلوا هنايا باش يسهلوا التسجيل. قسموا العالم les groupes بحال هكا، حنا كاينين في ال groupe 2، المغرب، الجزائر، تونس، هاد الدول كاينين هنايا. donc واحد الحاجة اللي خصكم تعرفوها واللي مهمة بزاف في التسجيل هو انه كل groupe كاين 200 dossier اللي يقدر يدفع من كل groupe، يعني اللي زرب الاول هو اللي غيدفع. حنا ال groupe 2 فوقاش يتفتح التسجيل؟ غيتفتح le mardi 11 février، mardi 11 فيفري ان شاء الله يتفتح التسجيل مع 10 الصباح حتى ل2 العشيه. donc انا الا جيت مع 12 باش نقدر نسجل غنقول لك نسبه كبيرة ما تقدرش تسجل. علاش؟ غتكون هاد 200 بلاصة اللي كاينه تكون تخادت، تكون مشات. شوف شحال من دولة كاينه وكاملين غيكونوا واجدين لهلا، كاملين باغيين يسجلوا فيها. donc حاولوا 10 تكونوا هنايا في هاد ال page، حتى باش غتسجل تكليكي على هاد je m'inscris، هاد le bouton دابا ما خداماش، ولكن ملي غتوصل 11 فيفري مع 10 الصباح غتكون خدامه. وما تجيش le lundi حيت راه ماشي ال groupe ديالك، غتسجل ومن بعد راه ما يقبلوك. هنا واحد المعلومات اللي مهمين باش انهم يقبلوك هو انه تقدر تدفع l'admission وحده، انه l'adresse email يكون بالسميه ديالك، يكون personnel وبالسميه ديالك. بالمثال محمد درويش، محمد درويش شي لعيبة 2533@gmail.com، بحال هكا خص يكون الجيميل ديالك ما يكونش مرون. كيف ما قلت لكم انه من بعد ما كتاخذ الباك عندك زعما تكون سجلت في ال supérieur مرة واحده. وبالنسبة لنا انه ال nombre limité في 200 بلاصة في كل groupe. من بعد ما كتحط ال dossier ديالك ومن بعد ما كي يعني تعطيهم les documents، كيوصلك واحد الايميل فيه ال plateforme ديال ال préinscription، كتبع دوك les étapes نتاع ال plateforme ديال ال préinscription وكتخلص 200 اورو. حاجة اللي خصكم تعرفوها هو ان هاد 200 اورو ما كتخلصها حتى كتشد بلاصتك، donc كتشد بلاصتك مع ديك 200 وكتخلص هاد 200 اورو. هنايا les documents اللي طالبين، دي حاجة مهمه. هاد les documents déjà راه بارطاجيتهم في ال groupe ديالنا ديال واتساب. les documents هما هادو. Lettre de motivation personnalisée et argumentée. Lettre de motivation ديالك تقادها نتايا، تكون français مزيانه، ماشي lettre de motivation ديال ChatGPT. بالنسبة للناس اللي باغيين نخدموا معاهم lettre de motivation ولا CV ولا dossier ديال inscription في هيلها ولا في haute école اخرى ولا dossier الفيزا، مرحبا يتواصلوا معنا في انستغرام ويكون خير. ولا فوت CV، هذا ال CV، copie ديال الدبلوم ديالك ديال ال bac، copie باش ما يجيش يقعد يقول لي original. ال copie ديالك، ال copie وال relevé de notes يكونوا légalisés. ال copie هنا ديال l'équivalence. L'équivalence شنو هو ال copie ديالو؟ الا عندك définitive غتحط لهم ال copie ديال ال définitive، ما عندكش ال définitive غتحط لهم l'équivalence provisoire اللي غيكون عندك. ما كانش عندك l'équivalence provisoire غتحط لهم screen من ال site web ديال l'équivalence، comme quoi ال dossier ديالك راه وصل وراه en traitement. هي هادي، ملي كتدخل ال site ديال l'équivalence هو هذا، كتكليكي على mon dossier بحال هكا، واش ال dossier ديالي وصل؟ Cliquez ici. كتدخل المعلومات ديالك هنا وكيطلع لك واحد ال screen، كتاخذ screen وكتحطها وكدير معاها ال preuve ديال ال paiement ديال l'équivalence. هنايا من بعد كيقولوا لك justifier ليهم زعما من بعد الباك ولا ديبلوم ولا ديك الحاجة اللي خديت في 2024 شنو درت. بالنسبة للناس اللي داروا stage، بالمثال كانوا stage ولا خدامين، ضروري تجيستيفيو ليهم عدد الساعات اللي كنتو كتخدموا في كل نهار، داكشي يكون détaillé، ماشي غير attestation de stage تاع 6 mois، mais تكتب ليهم en détail زعما عفوا شحال ديال les heures اللي كنت كتستاجي ولا كتخدم في الاسبوع. هنا فوتوكوبي ديال la carte nationale ديالك recto verso. وهنايا الا كان عندك ديبلوم، يعني ماشي الباك 2024، يعني كان عندك ديبلوم ولا licence في 2024، دير ال copie ديالو هو و les relevés de notes ديالك. Donc هادو هما les documents زعما اللي مطلوبين هنايا. بالنسبة للناس اللي عندهم les documents ديالهم بالعربيه، يعني كانوا عربية français راه مقبولين، كانوا غير عربية راه غادي تزيدوا معاهم la traduction وتحطوهم بزوج، يعني l'original وال traduction ديالهم. وبالنسبة اللي كيجي يسولني زعما en privé، يقول لي كاين عمي تما، كاين خالتي، واش يقدر يمشي عند l'école، واش يقدر يصيفط ليهم par courrier ولا شي حاجه، راه ما كاينش. Donc خص ضروري تصيفط ليهم تسجيل en ligne، كاين juste en ligne وتريسبكتي الوقت و les étapes كيف ما كاينين. بالنسبة كيقول لك من بعد ما تحط ال dossier ديالك، تحط les documents كاملين اللي مطلوبين، تخلص 200 اورو، كتسنى حتى كيجاوبوك. Normalement قبل le 4 افريل غيكونوا جاوبوك ان شاء الله، وان شاء الله تاخذوا admission. دخلوا هنايا شوفوا les formations اللي فيها، راه des formations زوينين ومعروفة هي هنا في بلجيكا، وحاولوا تسجلوا فيها، ولكن ما ديروهاش زعما تسجلوا فيها وتنساو. حاولوا تسجلوا في des écoles اخرين، ومن بعد كيجيكم بزاف ديال les admissions، ديك الساعة اختاروا المدرسة اللي مزيانه لكم، حيت راه les hautes écoles ما تقدرش تعول عليهم 100% انك تقدر تجيب منهم كاملين admission. Donc هذا هو الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم. اللي عنده شي سؤال يقدر يحطه في يوتيوب في commentaire غنجاوبو. وبالنسبة للناس اللي بغاونا نخدموا معاهم يتواصلوا معنا في انستغرام ولا على الواتساب، ونخلي لكم groupe واتساب في صندوق الوصف.